السلام عليكم. اليوم الصراحة مشيت لاريا مول ودخلت الالفا 55 اللي داروا فيها تما، كاين يلا حلوها تما، كاين في اريا مول. الصراحة وليت نشارك معكم هاد الفيديو هذا، بارطاجيت معكم هاد الشيء هذا اللي كتشوفوا فيه. صراحة عجبني بزاف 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 بزاف. و شنو نقول لكم، الماعن كيحمقوا، لا ال design لا المعنات كاملين كاملين كاملين، ما تشتهي الانفس والله العظيم. الا كيكونوا يعني couple يلا مزوجين، يلا كيبغيو يأثثوا الكوزينة ديالهم وداك الشيء، صراحة كيكونوا باغيين يمشيو هكا يمشيو هكا، كتكون بعض المرات الانسان ما عندوش الوقت. بالنسبة لهاد الفا 55 راه ما نعاود لكم شرح، كلشي كلشي محطوط فيها كل شيء، ومازال والله ما كملتها، كبيرة بزاف. وانا درت هاد la vidéo هذا خصيصا غير بالماعن، كنعرف الامهات ما نساوهمش كيحماقوا على الماعنات بحال هكا، design زوين، شي حاجة كتحمق. هاد المحيبقات هادو حداهم، هاد صراحة هادشي بزاف، واخا نعيا ما نقول لكم ولكن راه بزاف. انا عجبني بزاف صراحة، وقلت نبارطاجي معكم علاش لا، حتى نتوما تاخذوا فكرة. والمعنات كاملين زوينين، كلشي كلشي فيها، يعني اي حاجة اللي كتقولي لا حقا راني نسيت كتلقايها فيها، والثمن مناسب وداير promotion، يعني كاين تخفيضات بزاف. المعنات كاملين، يعني الكوزينة من طقطق. السلام عليكم، كل شيء، يعني اي حاجة غتفكروا فيها غادي تلقاوها هنا. كان صداع وداكشي، ولكن انا حاولت انني نمونطي الفيديو ونحيد الصداع، وحاولت انني ندير غير الصوت ديالي. شوفوا هنا الاثمنه جد مناسبة، شوفوا هنا هاد ال design هذا، شوفوا كيحمق كيحمق. عندنا بالنسبة للبيت simple، اللي كيبغي البيت simple ها هو ثمن جد مناسب صراحة. Déjà داير في ال promotion كيف ما قلت لكم، ولكن ال design زوين، راه شي حاجة غزاله كتحمق. انا بعدا عجبني الحال وكل شيء فيها، يعني الحاجة الغالية تلقاوها، الحاجة رخيصة تلقاوها، يعني اي حاجة اي حاجة بالنسبة اللي كيتعلق، اي حاجة كتعلق بالكوزينه غادي تلقاوها، انا متاكدة 100%. وهنا شو على كويسات كي دايرين كيحمقوا كيحمقوا كيحمقوا. هذا طقم كامل، كاين عاوتاني اللي داخل فيه design noir، كاين عاوتاني اللي كاين فيه doré في الجناب، اللي كيبغي simple كاين، اللي كيبغي فيه شي design كاين، ولكن ما شو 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 كيحمق كيحمق. شو على الطاقم تبارك الله. شو هنايا شو هادو، يعني هادو منظمات ديال الزبدة وديال ال confiture وديال، وكل واحد واشنو كيبغي يدير فيهم. هادو عجبوني بزاف، بقيت شو هنايا هادو راه نزلوا فيهم بزاف، شو الثمن اللي كانوا هبطوا فيهم بزاف. هادو كلهم هادو كاملين. شو هنا على كيسان قايعات تما القاع الفوق. حاولت نشد لكم ال maximum باش انكم تشوفوا، يعني وهي معروفة الفا 55 كتجيب المعنات زوينين ودائما كدير promotion صراحة. شوفوا هنايا زعما اللي تلفات عليه شي حاجة وما لقاهاش غادي 100% غادي يلقاه هنايا. انا هادشي هذا الصراحة عجبني بزاف، زوين عجبني هنايا. هادو حتى هما عجبوني، هادو حتى هما حمقوني. هادو راكم عارفين يعني طبيسلات وداكشي، هادو كرادات. المهم كما قلت لكم مع اي حاجة غادي تلقاوها، اي حاجة اي حاجة اي حاجة غادي تلقاوها. انا عجبني بزاف هنايا. هذا design عاوتاني ما نعاود داكشي ديال الهمه، هادو ديال يا اساي قهيوه، هادو حتى همايا. هذه كيدار فيها شلاضه، salade، كيدار فيها اي حاجه، يعني اي حاجه. Sorry. هادو ديال الكوزينه، اي حاجة كتعلق بالكوزينه كتلقاوها هنايا، اي حاجة اي حاجه. يعني بنادم كيمشي لبلاصه كيلقى فيها اي حاجة بغاها، كيمشي مقصد يعني. وحتى ال promotion، يعني التخفيضات بزاف، حاطين تخفيضات بزاف. عجبني الحال انا في التخفيضات. شو هادو شحال زوينين، هادو حمقوني، هادو زوينين. هادو اصلا كيحافظوا حتى على الماكله، يعني اي حاجة درتيها كيحافظوا على الماكلة كيحافظوا. المهم حاولت نشد لكم كلشي. تما كانوا هنا 200 درهم الجميتو، ولكن ما هبطوا الثمن. ما كتكونش غير حاجة وحده، بعض الخطرات كيكون pack. هذه الشبيكه ديال الطبيصلات وديال شي على تخفيض كاين، عرفتي راه كاين واحد التخفيض بزاف. انا صراحة شفت التخفيض عجبني الحال، لا عجبني الحال بزاف. اي حاجة اي حاجة يعني غادي تبغيوها ولا طيح لكم على بالكم غادي تلقاوها. شو هذا هنايا تما كاينه بريكس 80 درهم، داو لهم يعني 49 درهم. التخفيض كاين زوين. المشوات هذه عجباتني بزاف، صغيرة ومحيطقه ومنظمة. زوينة عجباتني. هادو صراحة حمقوني، عجبوني بزاف. 139 درهم، دابا داو لي 89 درهم. كاين واحد ال promotion زوين فيهم 5 واقيلا مع 6، كنظن 5 ب89 درهم، مخيرين و la qualité ديالهم زوينة. هنا اي حاجة في الموديلات ديال القاعي تلقاوهم في هاد la partie هذا، يعني اي حاجة اي حاجة كتبغيها كتمشي. يعني واحد الصراحة عجبتني بزاف. بعد اللي عجبني فيها promotion، فيها شبيكات، اي حاجة كتنتظروها تحطوها على دماغكم ما يمكنش ما تلقاوهاش. اصلا معروفة، يعني Alpha 55 معروفة مزيان. حاولت نشد كل شيء ولو ان المهم بالنسبة للمعنات وصافي. انا عارفه الامهات كيحماقوا على المعنات، ال couple يلا تزوج كيقدر ما يكونش عنده الوقت، كيمشي لواحد البلاصة اللي يقدر يلقى فيها كل شيء في بلاصة واحدة بلا ما انه يبقى يدي بلاصة هنا ويدي بلاصة هنا ويدي بلاصة هنا. يعني كيحاول الانسان يمشي لواحد البلاصة كيتقدم من هذاك الشيء كامل اللي خاصة احسن حاجة وبالثمن جد جد مناسب. شو عندنا على شبيكات ديال الخبز زوينين فنين صراحة، بريستيج، عجبوني بقيت كنشوف فيهم حمقوني صراحة. والله بنادم كيدخل واحد ال magasin كيلقى فيها اي حاجة بغاها، يعني مزيان حسن لي ما يبقى يتنقل من هنا ويمشي لهنا ويدي بلاصة من هنا والعيا وبزاف الحوايج يقدر ما يلقاش. اما هي كلشي كيلقى فيها اي حاجة انسان تيبغي يعني ياخذها كيلقاها تما كاين موجودة. هنا هادو تا هما حاولت نبارطاجيهم معاكم. هذه البلاصة مخصصة غير بالمعالق وبال fourchette وبالموس.